شاهد حركة غير أخلاقية تهدد مستقبل اللاعب رونالدو في السعودية، ولن تصدق ماذا فعل مع الجماهير. أثار الدولي البرتغالي كريستيانو رونالدو لاعب النصر السعودي الجدل بعد احتفاله المثير خلال مباراة فريقه أمام نادي الشباب، والتي جمعت الفريقين مساء اليوم في بطولة دوري روشن السعودي. كما التقى النصر مع الشباب على ملعب استاد الأمير فيصل بن فهد ضمن منافسات الجولة ال21 من مسابقة دوري رونش السعودي للمحترفين. وكمان نجح رونالدو في تسجيل هدف النصر الأول في الدقيقة ال21. ووفقا للأخبار المتداولة في السعودية، اتجهت إدارة فريق الشباب إلى تقديم شكوى رسمية للجنة الانضباط والأخلاق ضد اللاعب النصر كريستيانو، وذلك بعد تصرفه تجاه جماهير الشباب والذي أثار الجدل.